بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد <متضح> أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين، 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 اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين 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 اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين

اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين، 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 اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين اللهم حبب الي فيه الاحسان وكره فيه الفسوق والعصيان وحرم علي فيه السخط والنيران بأمك يا عياس المستغيثين اللهم حبب الي فيه الاحسان وكره فيه الفسوق والعصيان وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين اللهم حدد الي فيه الاحسان وكره فيه الفسوق والنصيان وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئه واتوب اليه وهو حي دائم قائم لا يفوت ولا يموت الملك وهو على كل شيء قدير استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه وهو حي دائم قائم لا يفوت ولا يموت به وهو على كل شيء قدير استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئة واتوب اليه وهو حي دائم قائم لا يفوت ولا يموت به وهو على كل شيء قدير أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئة وأتوب إليه وهو حي نائم قائم لا يفوت ولا يموت وهو على كل شيء قدير أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئة وأتوب إليه وهو حي دائم قائم لا يفوت ولا يموت الملك وهو على كل شيء قدير أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئة وأتوب إليه وهو حي دائم قائم لا يفوت ولا يموت بذنوبك وهو على كل شيء قدير استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئه واتوب اليه وهو حي دائم قائم لا يفوت ولا يموت وهو على كل شيء قدير استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئه واتوب اليه وهو حي لئيم قائم لا يكوت ولا يكبريك وهو على كل شيء قدير استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئه واتوب اليه وهو حي دائم قائم لا يفوت ولا يموت الملك وهو على كل شيء قدير آمين برحمتك يا أرحم الراحمين